لو الحكاية فيها إن فيتو بكره الثورة تشيل ما تخلي شعب فقير زي حالتنا شعب فقير زي حالتنا احنا حاجة وهم حاجة احنا حاجة وهم حاجة احنا ما بنبيعش مصر احنا ما بنبيعش مصر احنا ما بنبيعش مصر اللي يبيع صنافير وطيار بكره يبيع شبرا وحلوان بكره يبيع شبرا وحلوان بكره يبيع شبرا وحلوان بكره يبيع شبرا وحلوان كان يا مكان كان في ثورة كانت باع المين بلدي اصحوا يا نايمين بلدي اتباع بكام بلدي اتباع للبيع بلدي مصرية مصرية كل امانة اتفاقية عار وخيانة الجزر دي مصرية معلش هم عايزين فيها